السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة المتواضعة، قناة أبدو شولو. اليوم فيديو جديد ودرس جديد، كيفية تركيب اللون الرصاصي أو الرمادي للمبتدئين. بسم الله، نبدأ على بركة الله. كما تلاحظون، بدأت عملية خلط اللون الرمادي. نذكر المواد المستعملة: 5 كيلوات صباغة زيتية بيضاء اللون مخففة بنسبة 20% وايت سبيريت التنة الباري. ملون أسود جاهز مسبقا. نضيف القليل من اللون الأسود مع الخلط المتكرر. نضيف كمية أخرى من اللون الأسود حتى يظهر اللون الرمادي معنا. نكرر العملية حتى نحصل على درجة اللون الرمادي المرغوب فيها. هنالك طرق احترافية أخرى لكيفية تركيب اللون الرصاصي أو الرمادي، لكن نقتصر على الطريقة السهلة والمبسطة للمبتدئين. نزيل التراب الملتصق على الباب بالمسدس الهوائي. الباب يجب أن يكون مهيأ، مصنفر وخالي من الحبوب والأطربة الملتصقة عليه. مسدس الرش يجب أن يكون معدل، ثم نقوم بدهان الباب. حركة الرش يجب أن تكون من اليمين إلى اليسار أو العكس، دون الرش الزائد على منطقة معينة لتفادي نزول الصبغة على شكل دموع.
هنا قوم بالتعديل على قطر فوهة مسدس الرش للحصول على حجم كبير وخفيف أثناء رش الدهان. من أجل منظر راقي نتابع نفس تكنيك الرش الأول حتى النهاية.